سلام سلام، اهلا البنات في يوم جديد، يوم نشاط، يوم حيوية. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن حال، ان شاء الله يا ربي يعطيكم كل ما تتمناه في هذا الصباح. هاني درتلكم البنات دعوه مليحة. المهم نتوما ثاني ما تنسوش تفرحوني، تشتركوا في القناة، اعطيوني تعليقات محفزه. معليش انتقادات نقبلها اذا فيها انتقادات البنات. المهم واش درت اليوم؟ كما راكم تشوفوا راني نوجد في الفطور، وركزوا لي ركزوا لي ركزوا لي. الحاجة المليحه اللي لازم تركزوا عليها هي القهوة. انا القهوة البنات مدمنه عليها ونشتيها بزاف، وراكم تشوفوا بدوك تلاحظوني في الفطور تاعي الحليب غايب، بصح القهوة ما تغيبش. دوك تشوفوا اللقطة المليحه اللي نشتيها انا بزاف القهوة تاعي. شوفوا كيف طلع البنات، يعني شتو كي نشوفها انا هكذا خلاص هنايا النهار يعني يفوت ما شاء الله. المهم اني نستنى فيها دوكا تكمل تطلع القهوة تاعي. واش درت هنا الاولاد البنات؟ الفطور تاعي كان هنايا درت شوي زيتون، نص حبه بنان، ماشي تقولوا احنا لازم ناكل حبه، لا نص بزاف اسيدي البنان غالي يا بنتي. المهم وراكم تشوفوا من هيتك كسره وبيض كما راكم تشوفوا. المهم البنات انا الفطور ماشي يعني نزوخ عليكم ولا حاجة، الفطور انا نحب نفطر والله غير نحب نفطر. نشتي كون نلقى يعني اكثر نفطر، ما نكذبش عليكم، هذه هي. ما نتعشاش ما نتغداش بصح الفطور نشتي نفطر. المهم هاكم تشوفوا فيا نشتي الكسرة بالزيتون الصباح. شكون اللي كيفي؟ كاش ما وحده كيفي تقول لي يعني كيفك، دوكا كل واحد كيفاه. كاين اللي يقولوا لي بزاف الفطور هذا وما نقدرش كذا وكذا وكذا. دوكا راكم تضحكوا ولا بنات؟ على بالكم البنات انا في الفطور الصباح اي تعرفوا ما على باليش على وافيه طبيعة شكون اللي كيفي. انايا نطول في الفطور دوكا هكذا راني سرعت الفيديو، يعني موشي هذا هو الوقت اللي ديتو. ما نكذبش عليكم في الفطور الصباح ناكل بعقلي بعقلي، والعكس يعني في الغداء والعشاء يعني عادي جدا ناكل، بصح في الفطور ما على باليش على كل حاجة ناكلها في عقلي. المهم من بعد اليوم البنات واش عندي؟ عندي خرجه. دوكا تشوفوني البنات وين رايحة نروح. المهم كملوا معايا، لازم تكملوا تفطروا معايا كيما انا نطول لازم تبقاو معايا. شوفوا الله الله القهوة كيفاش نصب فيها في ال bol هذاك. انا شوفوا البنات لازم نشرب القهوة تاعي في ال bol، sinon انا الفناجل ما على باليش على واه تجيني صامطه، ما نحسهاش بنينه كيما في ال bol كيما هكا. شوفوا الله الله كيفاش راهي الفار هذاك يطلع منها. شكون اللي تحب القهوة كيفي؟ من بعد راني قاعدة نفطر هنايا. وليت شفتو البنات كليت وحده برك تاع بيض صاي، حسيت روحي شبعت. شفتو الكسرة كيما حطيتها كيما قعدت، هاني قاعدة نفطر هكذا راني معاكم. شوف عاد شفتو الكسرة راني ما ناكلش فيها خلاص، ما من الزيتون راني حبست شبعت صاي. هاني نعتها لكم هنا، قلت لكم بلي كليت غير شوية برك. وهنا البنات شفتو البيض كي تاكلوه هكاك وحده. هنا حصلت لي وليت راح نجي نشرب الماء، زدت كملت هذاك اللي بقى لي النص. المهم هاني قاعدة هالبنانه قلت والله شبعانه بصح والله ما نخليك غير ناكلك. كملت هنايا. شفتو البنات انايا كنت لاباس ناكل يعني. مع الوقت درت ريجيم عدت ثم نشبع، بصح القهوة ما نستغناش عليها، لازم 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 البنات نشربها. كل وحده البنات ما تنساش تفرحني ب j'aime واشتراك في القناة please please please. وش حابين يعني هكذا اي حاجة حابينها، مثلا يعني نكمل معكم روتينات تاع برا ولا لداخل، ولا حبيتو يعني طبخ ولا حاجة قولوا لي، ما عندي حتى مشكل. المهم راني نشوف القهوة تاعي، شوفوا اني كملتها دوكا. ها الحمد لله هنايا كملت فطوري. هنا واش décidé ت البنات نلبس، انا يعني دايرة حجاب. واش قررت لبست عندي واحد الجلباب bleu، راني قلت نلبسو. انا المكياج ما نديرش بزاف، ندير شوية برك مش حاجة. عندي هذا الجلباب هنايا. رايحة وين رايحة البنات؟ عندي les cours. عندي les cours راني رايحة هنايا كيما راكم تشوفوا. هنا قاعدة نوجد خفيف برك، راني موجده قاعدة غير نشوف. هنا قلت البرد اسيدي، واش خممت؟ قلت لازمني manteau هذاكم تشوفوه ماهوش خشين بزاف. كيما قلت لكم البنات ال manteau هذا خفيف، قلت نروح فيه. هنا لبست ال bottes اخليا. والله ما فهمت انا الجو البنات، انا عييت نفهم الجو هذا. نصيف نلقاها البرد، نشتي نلقاها السخانة. المهم هنا شتو انا شتيت هنايا، heureusement كنت عندي معايا parapluie، نسيتها، مزية ما ديتهاش. المهم هناني برا خرجت، هاني نزرب هنايا باش نلحق، على بالك عندي على 12، قاعدة نزرب نزرب هنايا. المهم قلت باه نلحق. هنا واحد الابتدائية هنايا قريبه ليا، الاولاد عجبوني، قلت والله نصورهم لكم، ما حبيتش، عجبني ال mouvement تاعهم هكا، قلت والله ما نخليهم نصورهم. وهناني قاعدة نزرب نصور غير في شويه، يعني الطريق راهي طويلة البنات، راني هزيت لكم الطريق غير منها شوي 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 شوي، اما هي كون من نحكم واحد النص ساعة هكاك باه نوصل. هاني هنا قاعدة نصور لكم في الاولاد ثاني. هاني قاعدة نزرب هنا البنات باه نلحق. هنايا خرجت شوية 11:30 هكاك، وانا نخدم مع 12، وني قلت لكم نحكم على الاقل بالزربه نحكم 20 دقيقه. المهم هنا نقرب شوية. اشتو البنات هنا كي وصلت هنا البلاصة هذه راكم تشوفوا فيها، هنايا عيطت لي مولات الاكاديميه. واش قالت لي؟ قالت لي باللي ما يجيش، كاين بقى لي غير طفل برك. انا les cours خلصته بالخميس، واحد حبيت نزيد له ولا قالها ما نجيش، قلت لها معليش. بعدها وين رحت؟ رحت عند بيت شيخي، انا قربت ورحت عندهم. بعدها خرجت هنايا كنت مروحة، انا دخلت pharmacie، عندي شوي امورات نقضيها كيما راكم تشوفوا. من بعد واش وليت؟ قلت انا جيت خليني نوزن روحي، وزنت روحي هنايا. بعدها عيطت لي عجوزتي، قالت لي بلي لحقك الشاك تاعك، وفرحت بزاف، عنده واحد 5 شهور هكذاك. يا ربي، قلت نستنى ساعتين ونروح la poste. هناني رايحة la poste البنات، رحت انا la poste، هاني نصور لكم بلي قريب نلحق ليها. هذه هي la poste القريبة هنايا. هنايا كان بقى واحد 5 دقائق وتفتح، بصح malgré الشيك قالت لي مازال ما جابوهولناش. قلت المهم كي الحق برك وخدموه لي، الحمد لله يا ربي. المهم البنات هنايا راني مروحه، اشتو راني عيانه، واحد الشمس واحد الشمس، واش نقول لكم. عولت نشري حوايج هكذا وشوي امورات، الله غالب جاتني واحد الشمس وبانت لي ما قدرتش خلاص. المهم وليت انا البنات روحت. نتمنى البنات يعجبكم ال vlog تاع اليوم. هنايا الاولاد هذو يعقبوا تاع الثانويه، قلت والله نصورهم ونقول لكم تدعيوا لهم ان شاء الله كامل ينجحوا. هنايا اني لحقت للدار. المهم راني عيانه عيانه عيانه. نتمنى يعجبكم ال vlog البنات، وما تنساوش الاشتراك في القناة، والى اللقاء، مع السلامه.